السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم يا شباب في قناة منوعات عصرية، برنامج من داخل الصيدلية. زي ما تعودنا كل يوم يا جماعة في البرنامج ده بنقدم معلومة مفيدة وجديدة إن شاء الله، يا رب تفيدكم. حلقة النهاردة يا جماعة خاصة بالأطفال. تمام. علاج لبوس، تمام، للكحة، مهدئ للسعال. تمام. مهدئ للكحة. تمام. ده لبوس ممتاز جدا جدا للكحة يا جماعة للأطفال. بيجيب نتيجة فعالة إن شاء الله، بنستعمله لمدة 3 أيام. بيجيب نتيجة إن شاء الله ممتازة جدا. هو اسمه ريكتوبلوكسيل. ده ب5 جنيه يا جماعة، سعره رخيص وبيجيب نتيجة فعالة بإذن الله. ما تنسوش يا جماعة لو عجبكم الفيديو تضغطوا لايك وتشتركوا معايا في القناة لكل جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.